المغاربة اختي كاملين متفقين على هذا الطبق هذا وكلهم كيحماقوا عليه. شكون اختي اللي ما عزيزش عليه المريقه هكا باللحم والبرقوق والبيض مسلوق؟ طبق اختي ديال زمان زمان كما تنقولوا، وكيجي معلك وزوين ولذيذ لذيذ لذيذ. ولكن راه المساند الرسمي ديالي انا في هذه الاطباق هذه المغربية وهو زعفران شعره. مستحيل مستحيل انني نطيب به، ماشي حيت وليت كنبيعو عاد كنطيب بها البنات. راه مش زعفران شعره، راه ضروري يكون في المطبخ ديالنا، لان هذاك الزطامه ولا اي ملون اخر فراه ماشي صحي نهائيا نهائيا. تعتمدوا على زعفران شعره وغادي تبدل لكم المذاق تماما، وغتحسوا بواحد اللذة مختلفة على اللي مولفين كديروا. اللهم جوج شعيرات هكا ونعرفوا حر وزوين، ولا ندير اختي ديك الضامات البنه. انا هذا المبدا ديالي من شحال هادي. المهم اختي اللحيمات قليتهم ودرت لهم بصله والثومه راكم عارفين، وقبطنا القزبور ما تقطعوش، هذا ديال المرقه هكا كيبغي يكون مقبط صافي. والعطريه خلاص من طبيعة الحال، وشوية ديال المروزيه ديال اللحم غير شوية باش ما تعطيكمش هذاك اللون القهوي ناصح بزاف، لان الا كثرتوا منها غادي تبدل لكم ثاني المذاق. كاع العطريه كنديروها هكاك بالقياس، يعني ماشي نسمعوا العطريه ونكثروا، راه البنه كتكون غير في القياس، ماشي في الكثرة ولا في القلة تقلوا. هادشي اللي بغيت نوصل لكم. مهم الراعي الرسمي اختي زعفران شعره، واللي بغاتو تواصل معايا وديك الساعات نصيفطوا لك اختي فين ما كنتي.